تعال. طبعا انا عندي حركات، اصبر بسرعة، تعال خليك واقف. طبعا للمعلومية هي العاب خفه بسيطة، راح نغير ان شاء الله. عبد الله بن دقر قرب على الباب ذاك عشان طيب، تعال تعال كيف. تفضل. صبر صبر خلاص بسرعة عشان لا عبد الله تبي تروح توقف عند الباب الغالي. ايوه عشان اروح ابدل هناك. اصبروا شباب. لا لا خلوكم انتظروني 5 دقائق بسرعة. تفضل استاذ عبد الله. شوفوا للمعلومية خلاص. ايه عبد الله وين؟ داخل المربع هذا. شوفوا يا جماعة اوريكم اللعبة. شوفوا عبد الله مو فيه، تو دخل من هنا كيف؟ سحر. سبحان الله، مو سحر، هذه العاب خفه. حلو. دخل من هنا ونروح. عبد الله بن دفن الحين اختفى. ايوه تعال يا محمد. محمد خليك واقف، لا تخش لا تخش. ها الخفة ذي تعتمد على ايش؟ تعتمد على الحركات البسيطة. مستورده من وين؟ ايش؟ بلجيكا ولا المانيا؟ تركيا. تركيا؟ ايه بقلاوه مو بعبد الله بن دفن. ها لا اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله. طيب شلون اختفى ما دام ما في شعوذه؟ ما في شعوذه؟ يعني لازم اقول لك ان في حفره تحت كذا، فهمت؟ تعال عبد المجيد. ايوه تعال هنا. شوف عمر محمد ذهلي، انا اوريك حركة بسيطة راح اسويها. راح ادخل عبد المجيد الفوزان ونشوف مين يطلع. شوف يا عمر. تفضل. شوف يا عمر، دخلنا عبد المجيد الفوزان، شوف الحين مين يطلع. ارجع ارجع بشكلك، بسرعة خليني. شوف ارجع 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 عبد الله. شوفوا يا جماعة انا دخلت عبد الله بن دفن الحين، وهذا راح يكون التسجيل لرئيس البلدية. بسرعة يا مسلم لا حد يشوفه. وين عبد الله؟ اخ رجليني. عمر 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 عمر، خلي عبد الله بن دفنه بس ندخله بس. لا خلنا غمازتين يا عيال يا عيال. طبعا يا الربع اذا جاء عبد الله بن دفنه من هنا تكفون نبغى نقوم نجلده. لا لا صفق صفق صفق. لا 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 كيف كيف اجلدوه يا عيال. عبد الله 3 ايام قدام. ليه؟ والله يا ضحك. ايوه تفضل. هذا رئيس البلدية. حلو راح نغير الحين. كيف يتكلم الحمامة ما تتكلم تطير. شوف ها شوف انا ادري. شوف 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 وش ذا جوال؟ ريال قديم. كيف صار ريال الرصيد ريال حقيقي؟ لا هذا ريال. ايوه لا انا احطه هنا يطلع عبد الله بن دفن. ايش ماكينة مشروبات ريال يعني. يا عبد الله بن ريال. والله غالي صراحة، والله غالي مرة، والله رخيص. يا ابو سعود الله. ليش تبيع؟ ليش تبيعه ما موجود؟ ليه تهجرني؟ والله يا عطا، والله يا عبد الله صالح الزهري لو ياخذ على سود الله وجهك رصيد اقسم بالله اني اخذ فارس رصيدك. طيب صلوا على النبي. طبعا هو الان رئيس البلدية. حلو انا دخلت جوا هنا. حلو عشان ايش؟ التدشين. التدشين طبعا بنغيره ب new look جديد وبشكل جديد. new look. new look. new look جديد وشكل جديد. new look. حلو اغيره فارس من عبد الله بن دفنه سود الله وجهك الى بيض الله وجهك. الى excuse me. حلوين؟ في سؤال. لا بتغير قصة؟ والله لا اسال. لا والله لا اسال. لا بيصير نظيف يعني؟ لا هو نظيف ما يحتاج. فهمتني؟ انظف انظف. ايه هو هذا. تبغاني نجرب؟ خلنا نسمع سود الله وجهك. ما في سود الله وجهك باقي. انا للحين ختامية تكفى. لا انا لين الحين انا حاطه هنا. هو هنا سود الله وجهك قبل ما تقول تحط الرياض. اقول لك احنا نسمعكم وميتين من الضحك. عبد الله يرحمه معكم. شوف عطاني بوكس. انا كل ما طفى speaker دريت انه عدو. شوف عبد الله عطاني بوكس يا صالح.